الله السلام عليكم شباب، هذاكم شلونكم؟ شلون ديركم؟ شلون حياتكم؟ صلوا على محمد وعلى ال محمد. لا شباب ما نشترك هم طريقة لكم ان شاء الله نكون ممنون من الجميع. فان شاء الله اليوم حلقتنا على الطيور وراح ونجني صار مسار. خوش حكي بس ان شاء الله رحت السوق ورجعت. طبعا مقطع ليش ما نزل البارحة ولا النت ماكو، اليوم ان شاء الله رجع النت ان شاء الله ننزل وياكم. فان شاء الله رحت السوق وجبت لكم الحنطة وجبت ويا كالسيوم، هم نشوفكم ويا اليوم. خليكم ويا المقطع، نفتح الباب وارجع، خليكم ويانا. يلا اخوان من طلق في القناه اشترك، وان شاء الله وجبه جديده تصعد عندنا. فما اريد منكم كل لايك والاشتراك بالقناه وتفعيل الجرس حتى قناتكم تصعد وكل عام نشوف. يلا اخوان خليكم من المقطع. يا حبايب قلبي بديت برجع الطيور طبعا جوعانه، خليكم من المقطع. خلينا نعطي الكالسيوم اليوم ان شاء الله وياكم. خليكم من المقطع، اضغط على اللايك واشترك بالقناه وفعل الجرس. خليكم ويانا يا حبايب قلبي. ان شاء الله سناخذ السطال ونحط بالحنطه وياكم طبعا. يا الله بسم الله. طبعا شباب تفاعل ماكو ليش ما اعرف. نطف جو برج الهاي ونسولف لان انا شمس برا. يا الله بسم الله. افتح البوابه مال الحلوات. يا الله بسم الله. شوف هاي المحميه طبعا اكو هواي عام قاعد تعاني من الحب قاعد يصير بالطيور، هاي مشكله. فان شاء الله هذا حله يزق مثلا ويزق الطيور وما يطلع حين بس يعطيه نكل وما يخليهم يبرج. علاج تبغى ايش تحط فلوس وتجيب ادويه وهالسوالف تعبانه. شنو علاجك؟ سيم مال بق. سيم هذا السيم مال بق هذا شفاف تخلي المحميه كلها او برج او خانه وتخلص من البق، فضت راحات. هذا العلاج الصحيح. عندك هنا بعدها ما بيضه هاي اللي يسمونها باليوم. يلا اخوان خليكم ويانا. شوف الفرق خطيه يعني انتهى راح هذا الحباي سود بيموت حتى خطيه والله. ان شاء الله اليوم نقضي عليها ان شاء الله اليوم. ان شاء الله المقطع الجاي ما تلقونه ان شاء الله بحي الله. خليكم ويانا خليكم. هذا سبحان الله ما بيخش جوا، هذا بالعكس هذا احسن من عنده ويضبط هم يعني شويه ياخذ من البق كهرباء. خليكم ويا المقطع. يلا اخوان نحط الحنطه. هذا هسه نحط الحنطه وياكم. خليكم ويانا. شايف هذا الكالسيوم. الكالسيوم نجيبه من البيطري او من الاكل او العفو يا بيطري من ابو الاكل. سعره 1000 ونص. هذا كان قبل 1000 بس صعد دولار تدرون انتو، بس صعد صار سعره 1000 ونص. هذا سعره كان قبل بس صعد 1000. يلا ما اخالف بس نلقاه. هسه خليكم ويانا خلينا نحط اكل بالهاي. هسه هاي الحنطه جبناها نظيفه مرتبه. خليكم ويانا خلينا نفرقها. ثواني يعني اخوان فرقت الحنطه 5 كيلو طبعا جبت على الجيب جبت الجيب. بس هذا الكالسيوم خلي له صوره. كالسيوم كلش مفيد للطيور. وهذا هو اخوان. هذا هو هذا الظهر ماله. بس هذا انصحكم تجيبون بس هاي النوعيه. هاي نوعيه فول اكشن. هاي ترى جوله. خليكم وين المقطع. احنا ندبنا عندنا الطيور ان شاء الله. عندك هذا قاعد يجاوب ما اعرف ليش في ديزاين. يلا اخوان خليكم وين ثواني. اخوان هذا فتحه طبعا هو هذا الداخل ماله. خش يلا شوفوا خلينا ندب الطيور وياكم. يلا شوف الطيور تاكل من عنده. لا يا الله بسم الله. شباب قبل تفتح ما تقول شوف هذا الكالسيوم كلش مفيد. لكم وين ثواني. هاي المتابعين استطعنا ناخذ من الطيور الكالسيوم بس ما يكفيهن ننطشه بالقاع حتى شنو ياكلن احسن. شوفوا اخوان شوف القاع احسن حتى ما ياكلنا بسرعه. طبعا كله ياكلنا ما يخلي كلش. شوف كله ينقش لنا. هاي شباب طيور كافيه تاخذ راحتها بالاكل. خلونا ننتقل اليكم. طبعا سويت خبطه بهاي بعدين نسوي خبطه انا وياكم نعلمكم شلون نسوي خبطه. ترى نجيب لك جمع من هذا خليه هنا. جمع ثاني خليه هنا. صار جمعين وجمع ثالث. خليك شوي ويا كالسيوم كلش مفيد. طبعا خليك وياه شوي من هذا. شوي من هذا
ارجع هنا ضمان. شوف كل ما اعطيها تدبرين شويه تخطها بيدك. كلش مفيد. هذا لازم طبعا جبت له فرخات. الفرخات تدري هذا كالسيوم. نذبناها بشويه فوق لان صار الهواي ماخذ. شوف الطيور ما قاعد تبيض، عندي بيضه واحده هاي ما يفيدن. بس شلون هسه خبطه اوكي. خوش شلون خبطه هون. صار شوف خوش خبطه هاي كالسيوم. يا شباب اوكي. تاكل عيني؟ شوف ذا ما ياكل. يلا شباب خل اروح لكم برج الحمر. خليكم ويانا. خلينا نروح لبرج الحمر. شباب تنسونا لايك اشتراك. وش حكي؟ لا تنسون اخوكم باللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. نتعب وياكم بالتصوير. شباب ذبيته كله طيور. شوف زي ما طلعت الطيور. طبعا ذبيته على السريع. شوف كله ياكل ما يخليني ولا حبايه. شوف بس كله مسح كله اعطيناهم. خوش حكي خوش. بس ان شاء الله الامور طيبه. هاي شباب الطيور تاخذ راحتها بالاكل اللي هي على راحتها. خوش. فيلا شباب ما اشتركنا اشترك من طريقة اللايك. ان شاء الله كلكم ممنوع من الجميع. حديثكم اخوكم احمد صياد. حابين نفيدكم بالكالسيوم. طبعا كلش مفيد للطيور. الطير المتبيض. هاي الطيور كلها طبعا الطيور هاي اول مره تاكلها ما مطين عنده منها فرخات. طبعا ان شاء الله اسوي عليه ياكلنا. طبعا اكو ذاك بري ذاك مو زين لا تجيبونه نصيحتكم. هذا احسن لكم. يا شباب لايك واشتراك.